قبل ما اطلع لازم ازهب هاي الشغلات اللي هي سناك حق الاولاد، banana، الماي مالتهم، عصير، علشان ادري بيهم راح يدوخون راسي بالسيارة. حق ايلان المميات اغسلهم وانشفهم عدل، واخلي لها الحليب، واخلي لها شوية سريلاك، صار عمره فوق 7 شهور، اخلي له ويا الحليب والماي مالته، فعلى طول بس يريد حليب افرغ الماي بالممه بدل ما اروح اخلي الحليب وهكذا. طريقة كلش سهلة. والحفاضات اهم شيء الايلان وال baby wet wipes. okay، وهذا كله احس انه بعد ناقص اشياء وايده. ها، راح نجيب غيارات حق ارسلان وغيارات حق ايلان، يمكن ارسلان يحتاج بس بنطلون واحد ونحطه بهاي الجنطه. so هاي تحضيراتي الهم بس، بعدين عندنا تحضيرات الملابس شنو يلبسون، وبعدين انا شنو البس واحط ميك اب. وقاعدة اوكل ايلاني قبل ما نطلع، yay. وهاي ركبنا السياره، وهاي قاعدين نجهز طلعتنا من السيارة لهنا. خلينا ايلاني هنا، ارسلاني قعدنا من النوم، ايان ويزن لبسوا الماسكات. حبايبنا. شلونكم؟ شو اخباركم؟ بيوم جديد معانا. اليوم رايحين ناخذ لكم فره بال zoo. بال zoo. حديقة الحيوانات. خلينا نشوف هناك شنو راح نشوف. الجو اليوم كلش حلو، براد براد على شمس، فتمام. اهم شيء تبقى الشمس. اهم شيء الشمس تبقى، لان الشمس اذا راحت صدق راح ننعلس علسة كبيرة. تقريبا صرنا كلش جاهزين ان ندخل الحديقة، وهاي إيلاني راح نروح للحديقة. Are you ready? Yes. هاي هنا البوابة، بعدنا راح نروح داخل وندخل للحديقة. A few minutes later. هاي وينكم؟ مو على اساس حديقة الحيوانات ودنيا؟ نعلست حديقة الحيوانات. شو ليش تجينا هنا؟ ليش انطردنا؟ أعزائنا المشاهدين، على أساس اليوم مسوي لكم جولة لكن ما صارت لأن لازم حجز قبلها وطردونا. ما نريد ندفع مرة ثانية، احنا حاجزين مال سنة، ليش؟ yeah، عندنا ال ticket مال سنة، بس قالوا لنا اذا تبون تدخلون دفعوا جديد، اما اذا ال ticket مالتكم لازم تحجزون. فلذلك اللي سويناه طلبنا لنا تاكوز. ها، ايش فيك يزون؟ I'm cold. Today it's hot this spot. I went there and it was hot, but here it's cold. بعد روح هناك هذا ال spot. خلينا نشوف ارسلان. ايلان ايلان قاعد يحكي ويا منو؟ قاعد منو؟ مع منو؟ ديد مع منو؟ مع منو انت؟ مع منو تدارك؟ طبعا اليوم العزومة تحت اشراف ايان. ايان دفع عنا الفلوس. thank you ايان. شكرا عيوني، شكرا شكرا على الاكل كلش طيب كانت. يزن قول شكرا ايان. But I have a question. Why do Pepsi make you burp? هسه احنا قاعد نقول لك قول شكرا لايان، طبعا طلعت لنا صفحة غير موضوع. ليش؟ ليش؟ لانه ما يريد يقول شكرا ايان. لا، لانه يحكي هواية بس تطير. خليني اقول لكم شغله، احنا ابدا ما نطلب مشروبات غازية، ما نشرب نهائيا، لكن مع الطلب لما طلبنا هي غلطت وطتنا اياه بدال ال fries، قلنا لها لا احنا طلبنا fries، قالت اوه، هي سمعتها سبرايك، احنا قلنا fries سبرايك، وحطت لنا سبرايك. جابت. ايه. شنو؟ قلت ما طالبين. okay. بعدين خلصت. دق الشباك. وينه؟ ال fries. Now I understand you. هسه فهمتك. Because I said Pepsi, that's why. Yeah. She got confused. Yeah. So ما شربناه فراح نذبه. ايه برافو ارسلان. yeah، ما حبوه. الحمد لله. الحمد لله. فهاي اشياء انا ما معلمه لا نفسي ولا زوجي ولا الاولاد انهم يشربون مشروبات غازية، بس ما شربوه يعني not that much، بس ارسلان بس يزن ما شاء الله مستسبع. Where are you going? يلا throw it. It's unhealthy. Come. يعني هو على اساس الدنيا شمس واحنا طالعين، بس هو الدنيا باردة كلش. وصيفنا يعني من ناحية اللبس. شلونك ماما؟ شلونك ماما؟ شلونك ماما؟ ورجعنا. بعد ماكو طلعة ولا اكو شيء ولا اكو حديقة حيوانات. انت غير تتصل وتحجز لنا يعني. طبعا هي المهم عندك انت. المهم هسه راح نلعب لعبة وراح تشوفون من راح يفوز. okay، شجعون منو؟ شجعوني انا ولا شجعون وعد؟ انا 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 انا. يلا هسه راح نحط الكاميرا قدامنا. okay، اللعبة هي راح نسوي شنو؟ ال step، ومنو يوصل اول للكاميرا. okay، وان شاء الله الكاميرا ما تطير من الهواء. يلا let's go لحد هذا الخط. okay، لحد هذا الخط. يلا من هنا. okay يلا من هنا، من هنا. يلا 1 2 3. اوقف. Stop, you're cheater. مو cheater. Again, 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 again. Arsalani, come with us. Come. تعال. Come, يلا we play. يلا come, come, come. One. يلا. 1 2 3. أنا راح أوصل. Cheater, cheater. غشاش. أنا فزت. أنا. No, أرسلان. Say hi أرسلان. بوسه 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 الهم، بوسه الهم. اويلي يما فدوى، اويلي يما فدوى، شنو هالمستحى؟ هلا هلا هلا. okay حبايبنا، من اللي فاز؟ انا ولا وعد؟ انا طبعا. انا هو غشاش. احنا قلنا ال step انا يعني غشاش. خطوة خطوة تكون كيش بعض، انت قاعد تشبرها شبرتين ثلاث. ما يصير. انا غشاش حتى نفسي راح انقطع. طبعا ما عندك لياقه، ماكو لياقه. حبايبنا وصلنا وياكم لنهاية هذا الفيديو، ان شاء الله حبيتوه واستانستوا، ونشوفكم على خير بالفيديوهات الجاية. واهم شيء لا تنسون انكم اشتراك، تشتركوا بالقناة وتسوون share و like وتابعونا بكل ال social media، تيك توك، يوتيوب والانستغرام. تحياتي، تحياتنا، bye bye، حبكم. يلا خليهم ويانا يبقون، ايش عندنا احنا؟ تعاي. ها؟ ارسلان ذاك قاعد اشوفه هناك بيت يوسف. okay go بيت يوسف، يلا. قاعد يجرب الكاميرا. قاعد تشوفون؟ لا up up، شوف على ايدي up. ماجد down up down. عود بالبطيء، عود اي بطيء down. لحظة، قريب بعيد. yeah شوف قوة ال magic. يلا bye bye، حبكم.